دابا غادي نخدمو جوج بانو اون فورم كي. الفرق هو هادو 3 تعدي هكذا في اليد. غادي ناخدو نفس العمليه لا باز، نقسمو على 3 لي بانو. هذا هو البانو الاول، هذا هو الثاني كنديرو منه واحد كيشوف فيه، وهذا هو الثالث كنديرو هاد الجهه هادي باش كيجيونا لي رونش واحد من هنا واحد من هنا. دونك غنطراسي عاوتاني لا جوج نطراسي لاباس واحد حد واحد ها واحد دونك حد واحد باش كنجيو على لاباس. سمسة دونك هاد ما محتاجينهاش. نجمعو دابا واحد أربعة مليون ديال لاجوب نقسمها كاملة. نحيد هاد القميصات هادو صافي عندنا هاد صافي. دونك ها واحد هاد البانو الاول، هاد البانو هذا ونطراسي البانو الثاني شويه بعيد باش يبقى عندنا لاسباس. فاش نطراسيو في الثالث في الحرف الثالث. دونك كنديرو دونك كنجمعو القميص ديالو شوف نقلبو نطراسيو ديما الباس. كاع الخطوط هادو نطراسيوهم حيت هما اللي تيعطيونا الاساس. دونك نجمعهم ونطراسيو الباس. دونك هاهي تلاقيو ليها القميصات. لا نبقى ديما كنطراسيو حيت تينفعنا. انا كنبدا تراسيت البان ديال لاباز. هاد البانو الثاني اللي هو هاد والثالث اللي بقى، بما ان هذا هاد الكوطي هكا دونك الاخر كنقلبو لاباز باش يجونا اونش نكحتو شويه باش يبقى لنا سباس. نطراسيو 3 نديرو نقطة لاباس والباصة نجمع هنا هنا نطراسيهم صافي. لا لين باصة لا لين باصة لا لين ديال دابا هنا كنا خدمنا هنا في العجب خدمنا الدوفون نفس الطريقه نخدموا بها كنخدموا ديما الدوفون ولو دو بجوجهم. هذا غتجي فيه السلسله في الجنب حيت يجيونا لي بانو القدام. دونك الوسط اللور ديال الصايه ظهرها بلاصه فين تطلع السلسله في الظهر ما تكونش غتكون في الجنب العكس. نفس العمليه هنا كنطولو هاد لابارتي هادي ديال تحت باسكو تتبان ليكم نطول على تحت باش عليها غنخدمو هادوك لي بانو. ندير هاد الخطوط الوسط
حتى هنا باش بهم تنعبر واش هاد القناه قد بعضياتهم، حيت خاص يجي قد هاد البلاصه هادي تجي كلها قد نفس العباره. هاد العرض هذا هاد الشويش فيه كل هنا العرض خاصو يجي نفس العرض في كلشي، هنا في كلشي داكشي كنديرو هاد الخط الوسط وبيه تنعبرو واش الجناب قد ضروري خصنا شي حاجه علاش كنعتمدو، مكناش نعرفو العبار غير هكذاك. تنطراسيو الوسط بون. غادي نديرو لي بانو هكا en forme de كي. دونك غادي نمشيو نزيدو اكثر شي شويه. علاش كثر؟ باش يجينا فيها الفوليوم وتجي عريضه. سي بون. دونك كامل نختارو نزيدو حنا نزيدو 5 ولا 6. نزيد 5 ولا 6 سنتيمتر. ها هي عرفتي هنا نفس العمليه نزيدو 5 ولا 6 سنتيمتر. ها هي عاوتاني زدنا اكثر حيت خص تجي فيها الحركه وتجي فيها الموفمون، الحركه وسميتو او تجي فلويد. هاد الصايه هادي يمكن تصاوب في لاماي، يمكن تصاوب في توب واقف، ولكن من الاحسن كل ما كان نازل كل ما هي تحركات باش ما تيجيش لي بانوي والتوب مخشب واقف وكتجي بحال المهم التوب الافضل هو ان يكون شي توب نازل ولي لا ماي تيتجبد. دابا نلاقيو هذا ديما كنلاقي هذه مع البانس مع قنيت اللي كان مبقاتش بانس، وهاد البلاصه اللي كوربي تنلاقيها معاه. ميمكنليش ندخل هنا ونطراس، لا تنتبع البلاصه اللي كوربي حتى هنا كذلك. ميمكنليش نطراس نتبع هاد النقطه وندخل في هادي، مستحيل. تنتبع علاش ميمكنليش ندخل فيه؟ حيت الا بقيت كندخل هنا وهنا ونقاد الخطوطه كيف بغيت ما غادي تجي تلبس. تنكون كليت من الباص، كليت منها هنا وهنا وهنا، دخلت في لي بانو خربقتهم، ما جيت تلبس ما غاديش قد القياس، ما غاديش كاع في القياس اللي دايرين. عمرنا تندخلوا في الباترون ديال الباص حيت هذاك هو الجسم. بحال شديتي لابيس ودخلتي وضيقتي. ما عمرنا باش نديرو هاد العمليه. كملوا دابا هنا راسي نجمع لك البانو البلاصه اللي هي كوربي. مادام انها كتجينا هكا الصوت اذا العمليه ناجحه. شنو غنديرو دابا؟ خصنا نخرجوا ليه دوك القنيصات دايرين هكا. دونك شنو غنديرو؟ هاد القنيصات تنخليهم هكا. غادي ما نعبرش هذه الاولى، غادي نحاول ندخل شويه ما ندخلش في الباصه عمرنا ما تناكلو منها، تناخدو من التحت. دونك كنزيد شويه هنايا غير شويه هنا. نحاول بحال نهبطو بحال اللي غادي نهبطو من الباصه. شوف هاد لاطوب هادي صغيره ما تعطينا داك العظيم. تعطينا العظيم تمام.
نحاولو تجينا هكا، شفتي نكوبيوها كيف جينا هكا، جينا البانو مالي عملي. كنخرج هاد المسطرة كنحافظ على نفس الخط ونعاود نملحها. وهنا هاد القنت هو اللي تيفرض علينا فين جات الزاوية القائمة هنا. شوف كنطراسي على الزاوية القائمة غادي تجي زوينة بزاف. خلي الخطوطة ديالها زوين رقيق. انا كنطراسها ندير بشي لون باش تبان بالفراغ. هنا طالعة باش نخليوها شكوغلي، نجبدوها تجي طالعة. وهنا كتجي بحال شي وردة صافي، تجي بحال شي فلاغ باش كيتلاقاو مع بعضياتهم، تجي بحال شي وريضة، بحال دوك بحال الوراق، تجي بحال الوريقات. كملو تاني شدو لاكوب بنفس القياس اللي درنا قبيله وكنحطوه هنا ونخرجو. نحافظو بنفس اللي درنا هنا هكا. هنا نخليوها هكا، نقلبو المسطرة هكا ونديرو باش كيجينا نفس الخط. هنا خصها تبقى زاوية قائمة ضروري. نحطو المسطرة ناخدو طماش، نعاودو نطرس. نقولكم لا باز ملي كنقولكم لا باز طلع اي فورم طاحت لك في بالك تخيلتيها ديال اي حاجه، حيت لا باز صافي عندك. هاد لا باز هادو كيعاونو 100%. هما اللي كنخدمو بهم ديما، كيخدمو بهم كلشي. دونك الاول هاد الطون ديالها دابا شوفوا الفرق. شوف هذا كيفاش داير، هذا داير هكا، لكن هذا غادي يضوض. هادو ملي نلقاوهم مع الحفاظ طونسيون مع الحفاظ على هنا الزاويه القائمه هذه اوبليغاتوار، حيت هي اللي كنديرو ديما كنحافظوا على الزاويه القائمه. ها هي ديما الا لقيتو ما تجي ديفو، غتجي شوكه وما تكفاش. نفس العمليه كناخدو المسطره كنحطوها كنميلو هنايا عرفتي كنميلو هنايا ناقصو لاكوب ولا شويه ضغط ديال الطوموبيل. ناخدو هنا الزاويه القائمه دي كيف ديما ناخدوها هنا ناخدوها ها هي باش منساوهاش متنساش. بلاصه اللي شويه ضغط ولاقي حاجه هي غادي نقولو حنا هكا معطناش ضروري. هنا عبرنا شحال قد هنا عبرنا باش يجي نفس العبر، حتى هنا راه جاي نفس العبر، غير حاجه وحده البانو حبسناه ديما كنحبسو فيه
فهاد لالي هاد لالي اللي ديجا مطراسي اللي هو الحد ديال الصايه هنايا، بمعنى جاوني قد نفس الزياده في القناه، نفس الخط كنزل عليه، ماشي كنزل فين بغيت، كنحبس حد هنا فقط، حد الطول ديال لاجوب اللي بغيت. هاد لاكوب هي اللي كتبع الخط، كتبع هاد الزاويه قايمه. ومع ذلك حيت حنا محافظين على نفس العبارات، زدنا نفس القياس هنا، وحطينا ديما الخط حدو ديك النقطه ديال البان والاخرى حدا هاد الشرطه ديما هنايا، فجاتنا قد هنا بلا ما نعبروها باينه نفس القياس. هاد الجيد هذيك الهبطه الدوره ديال دونك هنا جاونا قد وهنا الطوله جاتنا قد. ملي غيتخيطوا هادو ملي يتخيطوا مع بعضياتهم غيجي نفس الشكل، دونك ما نخافوش ما يجيش فيه ديفو كاع نهائيا. صافي دابا تنعاودو نطاسيو نفس العمليه. هذا الدوفون كنصيبو عاوتاني الظهر، كتصاوبو نفس العمليه. تيجيوكم شحال لي بلان؟ 6، 3 القدام و3 اللور، هي 6 لي بلان. هادي هذا نخرجو دونك سي سا. هذا بانو واحد، هذا بانو جوج، هذا بانو ثلاثة، وهذا تا هو بانو واحد، بانو جوج، بانو ثلاثة. هذه جوب بانو مي enfin يعني في الشكل ديال كي هذه ضغوا غادا نيشان. دونك هادو هما لي بانطون وهادو هما لي جوب ديالها. جو بونس كيبانو لكم. ها البانو الاول، ها البانو الثاني، ها البانو الثالث هو في القص ونفس العمليه عاوتاني. هذا شوف كي جات بحال هادو كيجيو بحال الورقات ديال شي فلاعه شي ورده. دونك ها البانو مايل عاودي هكا شوف هادو مايل. دونك خدمنا هنا بلي كوب، كلشي بلي كوب. هنا في المسطره نظرا غير كنكوبو شويه. دونك البانو الاول، البانو الثاني، البانو الاخر الثالث. دونك خدمنا بلي باس كارطوني اوبليغاتوار، خدمنا بلي بانو بلي مورسو وحيدنا لي بانس، انولينا لي بانس. خدمنا 1 2 3 مثلا دابا هادي 1 2 3 الخطوطات، حد 1 وحد 3 باش هاد الجوج تتانيولا لا بانس تتجمع وتجي قدها قد لاطا. صافي كنعبرو تور دو طاي شحال عندنا، هو اللي عندنا مكتوب مثلا محبوب كنديرو به لا سانتور تنديرو خط راسي. لا سانتور ساهله نديرها لكم غير هنايا على حساب شو دو طاي اللي عندنا، دورة د لا طاي اللي عندنا. كنعبرو واحد القياس من هنا لهنا. مثلا الصايه بغيت فيها 3 شحال كندير؟ تندير الدوبل، يعني وجه الظهر د الصايه. مثلا بغيت فيها 3 سنتيمتر تندير 6 سنتيمتر. تندير hauteur ceinture fois 2 plus 2 centimes valeur de couture. بغيت فيها مثلا 3 سنتيمتر تندير 6 سنتيمتر ديال الثوب، حيت ملي تسنى تولي 3 كتسنى هنا لا سانتور كتتسنى كتجي هكا. اي كنزيدو 2 سنتيمتر ديال الخياطه، 3 هنا و3 هنا، واحد هنا وواحد هنا، بما كتجينا شحال 8 سنتيمتر. 2 سنت 3 في 3 يعني العرض ديال السنطه في 2. تنزيدو على سنتيم الخياطه من هنا سنتيم الخياطه من هنا كنلاقيوهم تنديرو السنسله. هذه هي الطريقه ديال جوب
ابانو droite وجوب ابانو اون فورم دو كي. اسهل طريقه وعندنا لي باز ديما كنخدمو بهم. دونك نتمنى تكونوا وصلتكم الفكره وفهمتوا لي ديتاي. اللي ما فهمش شي حاجه طبعا غادي نشرحوها، ونتلاقاو مع فيديو اخر ان شاء الله ودرس اخر.